اهلا وسهلا ومرحبا متتبعين مشاهدين، كنتمنىكم تكونوا بخير. هنايا متتبعين بعد ما جمعت العجين ديالي كي كتلاحظوا غادي نحاول نتحكم فيها هنايا ونبدا ندلكها على هاد الطريقة هذه واحد المدة غير شوية. مهم غندلكها مزيان والعجينه كتجينا شوية رطبه ومطلوقه، هانتوما غادي تشوفوا صافي. ومن بعد غادي نخليوها ترتاح، غادي نقسموها الى قسمين. المهم غادي تشوفوا معايا المراحل الى الاخير. بعد ما دلكناها بيدينا صافي كنحصلوا على هاد العجين كي كتشوفوا معايا. غادي نقسمها الى قسمين ويكونوا متساويين، يعني بحال بحال صافي. وغادي نديرهم على شكل دائرة، يعني بحال كنقرصوهم دائرة دائرة. وكنجيب واحد كيس بلاستيكي اولا شي طويصه كتكون مسدودة بالغلاقه ديالها ونحطهم ونخليهم يرتاحوا، يعني نخليهم واحد الوقت حتى يرتاحوا مزيان وغادي يطلقوا لينا ويجونا ساهلين بالمدلك صافي. هنايا كنخليوهم صافي ونغطيهم حتى. حتى نرجع، يعني خليهم حتى نصف ساعة حتى ساعة، حتى المهم اللي كنتو مزروبين نصف ساعة، ما كنتوش مزروبين ممكن تخليهم ساعة عاد تبداوهم ماشي مشكل، اولا 40 دقيقة هكاك. صافي هنايا غادي نبدا نهز الكره الاولى من بعد ما ارتاحوا، ندردروا شوية ديال النشا صافي، ونبداو ندلكو بالمدلك، يعني كيجونا ساهلين دغيا كيطلقوا لينا. كتشوفوا العجينة راها ارتاحت مزيان. صافي هنايا غادي نشكلها على هذا الشكل دائري، وغادي نبدا نرش بشوية ديال النشا، وغادي نطويها على شكل مسمنه على هاد الطريقة هذه، وانا كنقاد فيها بهذا الشكل. صافي ها الاولى، وغادي نديرو الثانية بنفس الطريقة ونفس الشكل. هنايا متتبعين غادي ندوز باش ناخذ الاولى اللي درت، يعني direct غادي دابا غادي نبدا نقرصها مزيان بهذا المدلك، يعني نطلقها مزيان بهذا المدلك، ونحيد ليها هذوك الجوانب. منين نحيد ليها هذوك الجوانب غادي نبدا نطراسي هذوك المربعات اللي بغيت، اولا على شكل مستطيل اللي بغيتو نتوما. كتحيدوا بعدا دوك الجوانب وتخليهم في واحد الكيس بلاستيكي باش يطلقوا لكم، ولكن غادي ديروا قطعه فوق قطعه، يعني هذوك قطعه باش يجيكم ساهلين فاش تبسطوهم في الاخير. كتخليو هاد السمك يعني ما غليظ ما رقيق، يعني تكون رقيقه شوية وفي نفس الوقت واحد شوية غليظة. صافي هنايا غادي نبدا نطراسيهم كي كتشوفوا معايا، نحيد هذوك الجوانب. نديرو في كيس بلاستيكي. صافي غادي دابا نشرط مربعات ونديرهم في واحد لاطه حتى نسالي الرغيفه الاخرى. ندوزو نكملو العجينة الاخرى بنفس الطريقة وبنفس الشكل، والعجينه اللي بقات لينا راه حتى هي كنجمعها وكنخليها ترتاح. صافي هي كنبسطها، ما كنديرهاش عاوتاني، غير كنبسطها. ها نتوما غتشوفوا العجينة اللي بقات ليا كيفاش درت ليها، كنبسطها عادي على هذا الشكل وصافي، وكنبقى نطراسي مربعات. هنايا متتبعين غادي ندوز ندير الزيت في واحد المقله وندوز نقليهم مباشرة، يعني مباشرة غنسخنوا هذيك الزيت في المقله ديالنا، يعني كيشربوا شوية الزيت ماشي بزاف. وغادي نبدا ندير واحد المعلقة كي كتشوفوا غارقة، ونبدا هما كيتقلاو وانا كندير لهم الزيت فوقهم باش يتنفخوا. هانتوما الطريقة غتساعدكم باش يتنفخوا لكم دغيا. صافي هنايا كنضيف الاخرى وكنبدا نهز الزيت وانا كنديرها من الفوق باش يتنفخوا ليا. هانتوما غادي تشوفوهم كيتنافخوا وعاد كيتحمروا لينا من التحت، والعافية تكون ناقصه باش ما يتحرقوش لينا، يجيو لينا مذهبين. يعني الا جهتوا العافية راه دغيا غادي يتحرقوا لكم، ولكن نقصوها وخليوهم يتحمروا على خاطرهم، وتبداو ديروا الزيت هانتوما باش يبقاو يتنفخوا لكم. صافي غادي تشوفوا الكمية علاش حصلتها وشنو درت ليهم. العسل والكاوكاو مهرمش كتاخذوه وكتحمروه شوية وتزينوه بهم، كيجيو رائعين. اولا الزنجلان، الا ما كانش كاوكاو ديروا الزنجلان. هانتوما كيجيو خاويين من الوسط، صراحة كيجيو زوينين ومذهبين، كديروا لهم العسل صافي وكتقدموهم بالصحة والراحة. وبلهنا ان شاء الله، وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد، والى اللقاء.